تما داكور. الوغ هنايا شوف كاين لتحت، لا ماشي تما. شوف ماشي تما، لتحت في لاباغ التحتانيه ديالها هي كاينه بيبليوتيك. نو ما تهبطش لتحت. شوفي ديك لاطوش، سمعي لاطوش اللي فوق من الكونتور فيها واحد فاش كتشوفي لتحت. خاصي طلعي لا طلعي لا طلعي طلع حدا فين كاين مكتوبه كونتور. هذا كاينه كونتور، سي لا باليت كونتور. راه هي ديك اللعيبه اللي فوق منها، اللي فوق اللعيبه اللي منها فوق الكونتور هذيك. هادي دخلي ليها سيري كليك على لديغادي ديغادي هبطي سيال. ديال صافي فوالا. بقى شحال برافو. الوغ شوف ازلي ديغادي اللي بغيتي انت، ولكن شوف دوا دير لي لو فون اون بروميير بلون. لو فون اون بروميير بلون، راه عندك لو فون اون اريير بلون. كليكي عليه فوالا. دابا عاد لا ما تقيسي والو تما، ما تقيسي تما. فوالا زيد ديغادي اللي بغيتي. لا شوف عزلي شي واحد بلو كلير، عزلي شي واحد بلو كلير اللي فيه لو سيال. هذا لا سيال 21 تما درنا سيال 21. لا ماشي هذاك، عرفتي اللي تحت منه 21 راه شوف تعطيك النوامر. هبط هبطي للصف الثاني. الصف الثاني هذاك وي. الوغ غادير كليكي افيك شيفت صافا. خذ لا فليش نوار سيليكسيوني الاخر. لا ما تسديش خليها. الوغ غتكليكي على شوف هذه الخمسه. لا خليها هكذا. كتكليكي على الخمسه، على اللي يكون الخمسه هنايا. سي 6 جو باس. 6 وي 6 ماشي 5. صافا ما توش غير. لا خليها هكذا. كيبقى وي دير كونترول زد هكذا. وي هبطي للسيليكسيوني التحتانيين بجوج لا فليش نوار. سي بون. الوغ غاديري لو سيال 20. هو الثاني من التحت، لو دوزيام هذاك 20 الثاني هذاك. لا الثاني من التحت والثاني لو دوزيام. تبدا كاين واحد اورونج حدا لورونج هذاك فوالا. يلا دابا عاد خذ لوتي ديغادي وشونجي لو سونس. خذ لوتي ديغادي، اوتي ديغادي هذاك. يلا جلسي من الفوق لتحت افيك شيفت. برافو عليك. تري بيان. يلا اريتي لو بارطاج ابدو. تقدري تفضلي معنا نشوف جو بارطاج. الوغ هنايا تشوفوا معايا واحد شباب اخوان كلشي معايا كلشي حاضر. اوكي بغينا نكريو هذا اللوغو ديالنا. الوغ افوتر افي كومون اون فا كريي هذا اللوغو هذا. غنسد هاد لاباليت ما بقيناش محتاجينها. غادي نحتاجو ل 3 دي شي ديك حاجه ريكتونغل غنخدمو بال 3 دي ياك. وي 3 دي. دونك بحال كنا درنا هذيك ديال لورانج. نو 3 دي وي، ولكن 3 دي تتبان هنايا لا بروفوندور ديال 3 دي. دونك شويه هي سهله وصعيبه او ميم طون. هادشي علاش غنديرو معكم غير كون سا بور فو بريباري. لا بغيتو نتوما ديروا نعم. بغيتي شكون معايا؟ تسمع معاك تسمع الهضره. الوغ هاد اللوغو ديالنا باش نكرييه غنحتاجو ان سيركل. داكور غنحتاجو ان سيركل ديالنا اوتي اليبس. عرفتها سي ياسين؟ مابقاش ريكتونغل ولا اليبس. وغندير ان سيركل بارفي. شنو معاد؟ استاذ نخدموا معاك او ميم طون ولا حتى تسالي؟ لا عاد شوفوها معايا وعاد نخليكم تخدموها نتوما، ومره نطلب واحد فيكم يافيشي ليكرون ديالو. اوكي داكور شوفوها معايا وسجلوها في دماغكم كيفاش غندير ليها. هي سهله ولكن شوفوا لي زوتي باش غادي نخدمها. دونك غندير لو كونتور ديالي نديرو بالبلون. داكور ونزيد في لاطاي ديال لو كونتور. واش يمكن لي نفيكتوريزي لو كونتور ولا لا؟
est-ce qu'on peut vectoriser le contour? هذا سؤال. Oui ولا لا؟ وي يمكن لينا نقدروا وي هذه كيسيون كنت نحطها في التيوري. دونك الا درت كونترول ايكغيك، انا باش نزيد نشرح لكم ما نجيش ونزرب عليكم. كونترول ايكغيك تيعطيني تراسي ديالو تراسي واحد. ندير كونترول ايكغيك باش نرجع، ولكن الا مشيت درت اوبجي تراسي كومبوزي درت نو فيكتوريزي لم هادي كومبوزي. هاي فيكتوريزي لو كونتور. غنكليكي على فيكتوريزي لو كونتور. ها هو دابا الا درت كونترول ايكغيك غيعطيني دو تراسي. عرفتيو؟ هذا هو الفرق. أستاذ شنو الفرق ما بين رجع كونترول ايكغيك. شنو الفرق واش كبرتي في كونتور وعاد فيكتوريزيتيه؟ يس دار فيه وي لا وي في لاطاي ديال لو كونتور. سي شكون معايا؟ رشيد. انا يلا دخلت، انا ما كانش عندي الكود. الكود راه معروف 20 20 لا تبدل. لا انا كان عندي 30 30 30 جون قبيله، انا مدابزه مع 30 ندخلها ما بغاش ندخل، عاد قال لي معادله راه بدل الكود حيت ما صيفطوش ليا. صيفطوه في الجروب. دابا شوفوا انا ما كايناش في الجروب فاش صيفطوه. داكور الوغ ديك الساعه صيفط لي ميساج نهضر معاك انا. ما عرفتش انا تبلوكيت. معليش شوف باش نكون فاهمكم بان لو كود هذا 20 20 20 هو اللي يبقى بور توجور اوكي avec le même code ديال الاي دي ديالو. جو ريبيت هاد العمليه هادي من بعد نصيفط لك رشيده من نسالي هاد واخا ماشي مشكل. نصيفط لك لي طرافاي تبع معنا دابا. داكور. اولا خديت اليبس هذا باش نصيبوا هاد اللوغو. هاد العمليه اللي ندير تقدروا ديروها نتوما على دوط فورم، يعني باش نبين لكم بان ممكن تيتيليزيو دوط فورم على هاد الموديل. غادي نانفيرسي لي كولور ديالي ندوزهم للكونتور. غادي نمشي نزيد في لاطاي ديال الكونتور حتى ل 10 ولا 8 اللي بغيت على حسب لاطاي ديالي انايا. الفرق اللي سولتيني على سي معاد ان ملي كندير كونترول ايكغيك يعطيني جوست ان سول كونتور اللي هو على الانتيريور. وسد الفرق ما بين ديكومبوزي والفرق ما بين انت اصلا تفيكتوريزي. هادشي سي لا ميم شوز بحال تيبان ليا. لا بحال كيفاش ديكومبوزي؟ لا دابا سي معاد راه تيهضر على اوبجي ديكومبوزي. هي ديال ديكومبوزي عندهم نفس ليفي. عندهم نفس ليفي. عندهم نفس ليفي. لان انا شي يقول لي ديكومبوزي لو فون اي لو كونتور. داكوغ مي نفاليدي يعطيني نفس ليفي انه تيولي لا درت كونترول ايكغيك ها هو تيولي دو تراسي. الوغ رجع كونترول ايكغيك. الوغ هنايا هادي باش دابا بحال هاد لافورم ديالي اش غادي ندير ليها؟ غادي نمشي ندير هنايا غندير افي ديستورسيون ترانسفورماسيون كونتراكسيون ديلاتاسيون. استاذ خليك نبلوكي هذه باش نكتبوها. انا نخليها فوالا مزيان. اي حاجه قلتوها لي بحال اللي درت زين قولوا لي وقف في هذه ولا زيد في هذه ولا عاود في هذه. دونك غندير افي ديستورسيون et transformation contraction et dilatation. C'est bon. Voilà, je valide. هنايا تعطيني هذه نكليك على لابيرسو ونحاول ودير ناقص نهبط فيغ لو با. فوالا على شكلها دير ناقص 33 ولا فوالا 37 جات مزيانه. 35 مزيانه في التقويسه ديالها. اي جو فاليد. هادي غندير كونترول سي اي كونترول اف. غنقول لي وحده اخرى فوق منها بحال الشكل اللي تيبان في الموديل كاينين جوج هما. غندير كونترول سي كونترول اف ونصغرها بشيفت و الت. فوالا بحال الشكل هكذا. انا بعدت شويه عليها باش تعطيني اتساع من ندير لا روتاسيون. الوغ هادي فوالا هادي نمشي ندير لو فون اون بروميير بلون ونرجعو لا باليت ديال ديغرادي ديالنا ونمشيو لباليت نيونسيي وناخد ديغرادي وندير سيال ونزل هذيك اللي في الموف. فوالا شوف هاد الموف هذا اللي عجبكم هذا ونزل الثانيه. هذا وي زوين عجبني الثانيه. شحال هذا ديالو؟ شنو هو النمره ديالو؟ وي 19. وي برافو سلمى راه متبع معنا. بركاك سلمى. الوغ شوفوا معايا من درت دابا الديكادي ديال لو دوزيام دخلاني غادي نمشي انفيرسي لي كولور ديالو باش يجيني شي شويه متناسق.
داكور. لاحظتي هذه ضويه من هذه الجهه وهذه ضويه من هذه الجهه. ها هو درت كليكيت على انفيرسي. داكور. Inversé. انفيرسي. Inverser le dégradé. Ok. داكور. الوغ غنسيليكسيونيهم بجوج ودابا عاد نمشيو للديغرادي كيف بحال هكا الاخرين. غادي نمشيو للديغرادي. شنو نهزلو ريفوليسيون ولا اكستروزيون بيزوتاج؟ Révolution ياك. نو. لا لا دورهم لي. بيجوطاج. تحسبني لا بروفوندور. On ياك. parle de la profondeur. Donc, on dirait extrusion et biseautage. Yes. Voilà. Chaque fois, c'est une هذيك ديال l'image. Alors, هنايا نحاول نصغر شويه قبل ما ندير لو شونجمون، نصغر شويه لي بلاسمون، ندير ابيرسي. فوالا. وانتوما تعزلوا الشكل اللي بغيتيو. الوغ نقسم لا بروفوندور ديالها هنايا، ها هي. فوالا اي عجبتني هاد الشكل هكذا نخليها زوينه يجي فالي. فوالا سي بون. الوغ غادي نعاودها ولكن نصيفط اولا نصيفط لي طرافو رشيده. غنبداوها. شكرا. جو vous en prie. دونك فوالا ندير فيشي الاورديناتور ديالنا غنصيفط ها لو طرافاي le calendrier. دونك انا قلت قبيله قلت لهم راه بزاف يطلبوا مني باش نعاود الكالندريي. هاد لو فيشي وورد فيه لو تكست و ليماج. فوالا. إليستراتور. سفيان. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام ورحمه الله. السلامه. سمح لينا راه يلا يلا. شنو؟ يلا يلا عطلقوك. زين هذيك يلا يلا. اوكي. يلا يلا وي يا سفيان. أستاذ. ايوا حاول تتبع معنا. معاك. الديزاين سميتو إليستراتور. وي إليستراتور وي. مزيان. راه وصلوك لي طرافو؟ وصلك الموديل؟ وصلوني يا أستاذ شي تصاور هنايا وصلوني. وما هذوك راه كاينين ثلاثة. أنا تيليشارجيهم دابا. فوالا كاين ثلاثة ديال التصاور، جوج فيهم لو موديل، وحده فيها ليماج باش نخدمو، والوورد فيه لو تكست. هاد نو ديبلوم وداكشي بلا ما تطبيهم، عطيتهم لكم مكتوبين باش ما يضيع لكمش الوقت. الوغ هذه كالندري. الوغ لا وي كالندري. انا قلت بان الكالندري عنده علاقه مع البروجي دو فان ديتود، تنعاود ناكد عليها. دونك خصكم ديروا لي بحال هذا الموديل بالنسبه لو تيم ديالكم، بالنسبه لي ديالكم. واش الشيء هذا الموديل وجدتوه معايا مزيان ما تخسروا والو. من بعد جو فو فاسيليت لا طاش. تاخذ هاد لو ميم موديل، دير لي كولور ديالك في لو فون وتحط اللوغو ديالك ولي زيماج ديالك، وراه الكالندري يكون واجد لتحت ديال 2020. سي بون. وي سي بون. يلا دونك لا طاي ديالو غادي تكون لو بروميي بلون فيه 20 على 12 ولو دوزيام بلون تا هو 20 على 12 يعني الانتيريور ديالو. اول حاجه غادي نديرو غنسيليكسيونو كلشي وغادي نفيكسيو هادشي كلشي باش بكونترول ال. كونترول 2. الله يهديك هذاك كونترول 2 ديزاين هو ديزاين. هذاك ان ديزاين. برافو عليك راك حافظ دروس الان ديزاين. عندك تكون في لاجونس تلف معاهم. لا ما نخافش. يلا كونترول 2 غنفيكسيو لو فون و جو في ريبيتي هاد لو لوغو اللي درنا هنايا. انا عاودو معكم قلت يلا لقيتينا بدينا يلا درنا. حاول انت توجد ديغرادي رابيدمون من لا باليت ديغرادي اللي كاينه لا بيبليوتيك ديال ديغرادي. استاذ شحال لا طاي ديال الفيشي؟ 20 على 12. دير دوبلون. وي ما عقلتش كيفاش درنا انفيرسي الديغرادي ديال هذاك. هيا شوفي معايا في البلون. شوفي معايا. صافي سي بون هادي هي تندور عليها لا سوري تتبان لك. شفتها. غتكليكي عليها غادي انفيرسي لي كولور. صافي
سي بون رشيده. مزيان. فين وصلتي دابا؟ حطيتي انا يلاه لو بديت. بلون؟ لا حطيتي لو بلون دو ترافير، حطيتي كلشي لي ريكتونغل. غادي صافي صايبت ديري اللوطو. ريكتونغل، ديري 10 على 12. صايبته. برافو سلمى. ميتة. شكات راسي. اوبس. شو هذا الشيخ كده شو باش بوحدك مابقى كيبان عندي والو. لا راه واقيلا الاستاذ اللي استاذ اللي خرج. استاذ تخلق ومشى. اوبس. شباب
Oui. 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 Oui, مشات الكونيكسيون تطفى لي البيسي. المشكلة. Alors, je suis là. Je vais refaire rapidement avec le plan de travail. رابيدمون غادي نعاودوها. دونك القضيه مزيانه حتى بالنسبه لرشيده انها تقاد معنا. تسمعوني؟ وي استاذ معاك. حاجه مشات الكونيكسيون. لا لا. معاك. انت تسحبنا تقلقتي يا استاذ ومشيتي. الله يا ودي. ولا تتقلق، حنا كنا ضاحكين وناشطين. بالعكس الحمد لله كلشي غادي مزيان. دونك وائل صادو غنصيبها رابيدمون. وصلنا اللوغو. الوغ قلنا نعاودها رابيدمون. فيشي نوفو دوكيمون. دابا راح تنزرب عليه. دابا هو ما يتبانش حيت بزاف ديال لي شارجمون دابا عليه. كلشي صايب اللوغو. دونك دو بلون. دونك قلنا غادي نديرو هنايا 20 على 12. نعم بابا. 20 على 12 et je valide. Alors, CTRL R. ونجر هذه حتى هنايا نسيليكسيونيها. لا نفيرويا. دونك غنحيد ليها لو فيروياج. باليت ماشي ملي تنسيليكسيونيها تطلع لي لا باليت ترانسفورماسيون. غنحاول اجوستيها في سور 10 ونفيرويا عاوتاني. هي فيرويا لي روبير بوطون دروا. اوكي عندنا خدنا ريكتونغل. غنحاول اجوستي رابيدمون انايا بلي بوين تعطيني لي بوين دو روبير. لي روبير كومونتي تعطيوني لي كولور ديالي. الوغ هنايا ندير الت ديبليكي هذا لهاد الجهه. عرفتو تيبقى لي انايا ديك الخدمه اللي تندير معكم جوست باش نبين لكم كومون ترافاي افيك الباليت الينيمون. ما ممكن نديروها بهذه الطريقه هكذا. دونك ديغرادي. ندير باليت ديغرادي لان الهدف ديالي هو انني نساليكم على لي زوتي كاملين. دونك خديت هذا افيك لوتي ديغرادي باش نشونجي لو سونس. داكوغ. وخديت نسيليكسيوني هذا وعزلت هذا لو موديل. ونسيليكسيوني هادو بجوج وعزلت هذا لو موديل. وناخذ لوتي ديغرادي بور شونجي لو سونس افيك شيفت. فوالا بحال الشكل هكذا. نزيد نهبط شويه الا بغيت نضويها اكثر. دونك نهبط ونفوت شويه هذيك لابارتي بلو تتولي ضاويه. فوالا. دونك هادو اون فوا صيبتهم انفيكسيون كونترول 2 نمشي ندير فيشي امبورتي لي موديل ديالي. دونك هنايا ايكول غادي نمشي لهنايا الكالندريي. فوالا امبورتي هاد ليماج جوست باش نشوفوا لو موديل ديالنا. فوالا انكوربوري. ندير فيشي امبورتي. فوالا لاغير بلون. بالنسبه للوغو. اللوغو نعاودو رابيدمون. قلنا خديت هنايا غادي نمشي لهنا غادي نطراسي ان دومي سيركل. باردون فورم اليبس. ناخذ اليبس ونطراسي واحد لو سيركل بارفي. هو اوتي اليبس ونطراسي ان سيركل ونبرك على الشيفت. داكوغ. ندير لي كولور با ديفو ونانفيرسي لي كولور ونحيد لو فون. فوالا هادشي هما اللي متقلين البيسي. دونك فوالا غادي نزيد في لاطاي ديال لو كونتور ديالي. سهله. داكوغ. باش نخدم به غادي نمشي ندير اوبجي. ندير اوبجي. اسكو فوزيت لا؟ وي سيدو احنا معاك. décomposer ou bien un clic à la tracé, vectoriser le contour. D'accord. On a plusieurs façons باش نديروها. غادي نمشي موراها غادي ندير effet
distorsion, transformation, contraction et dilatation. Donc, elle inclut مع الريكتانgle, مع الكاري, مع l'étoile. كل حاجة شنو يمكن لها تعطيني. ما نعرفوش فهمتي. دونك نجي لهنايا نازل 35 قلنا قبيله ولا 36. داكور ندير 35 et je valide. فوالا ما نعرضهاش بزاف. هذه ندير كونترول سي كونترول اف. كونترول سي غادي نشوف هذه. فوالا شوفوا معايا. شوف واش درتها مازال. دونك كونترول سي كونترول اف عطاتني دوزيام فوق منها ونصغرها بشيفت و ان. بحال هكذا. نسيليكسيوني الاولانيه وندير فيها هاد لو تيب دو ديغادي بالموف هكذا، ونسيليكسيوني الدخلانيه وندير لها حتى هي الموف. بالي قلت لكم غنمشي انفيرسي لو ديغادي ديالي بحال هاد الشكل هكذا باش يعطيهم ليا وحده انفيرسي على لوطر، ونصغرهم شيفت بحال هكذا ونجيبهم للموديل ديالي هنايا. سي بون. الوغ دابا غنمشي ندير ليها 3 دي، نزوم عليها شويه باش نشوفوا. ندير افي 3 دي اكستريزيون فيزوتاج، نجيبها لهنا باش نشوف. ندير ابيرسو عفاها ليا شويه عريضه راح مازال ما قديتش هذا الشيء. غنحاول اجيستي هذا لا بوزيسيون اللي بغيت انايا. ونقسم لا بروفوندور. فوالا دونك نزيد حتى 35. فوالا اي جو فاليد. يمكن لي نخليهم سيليكسيوني بجوج ونجمعهم عاوتاني بحال هكذا. داكوغ. بغيت دابا نزيد ليهم لو تكست. الوغ لو تكست اللي غادي نديرو برو سيستيم. نكتبو برو سيستيم. كلشي كتب هذيك برو سيستيم. باقي متبعين معاك. يلا هو يلا سيبوا لي اللوغو عافاكم باش ندوزو رابيدمون. شكون اللي بارطاجي لينا نشوفوه؟ رشيدة. انا باقي انا بارطاج. الله باديه باقي الله حليت الفيشي. او لا لا. يلا وحاولوا تمشيو رابيدمون. انا ساليتو. مزيان نشوفوه. يلا ورينا. ما فهمتش علاش ملي كندير هاد لي في 3 دي كيتبعز. ما فهمتش ملي كنصغر اللوغو ما حبيتوش. علاش؟ المهم صغريه. وانا ملي كنصغر ما كيعجبنيش. صبر ما عقلتش. انا اغيتي انا لو بارطاج. اوكي ما بقيتش نشوف راسي ولا نشوفكم نتوما ما سي بون. الكاميرا كانت عندي ديزنا تيفي انايا. معليش ما قلتيوهاش لي. جا مزيان. نشوف فين هو فين هو الموديل ديالك؟ هو هذا؟ هو هذا. ما عرفتكش يا سلمى. سي فو سلمى. وي مي جا رجال زوين. سي بون مزيان. يمكنك درتي فوالا برو سيستيم خديتي لا بوليس اللي درت نيت. ما عرفتش كيفاش ندير لهاد لو بي غادي نعرف كيف ندير ليها. كيفاش دير ليها؟ كيفاش؟ هكا جات انكليني باش ديري لها انكليني. ما درتيهاش ايطاليك؟ سيليكسيوني لو بي. سيليكسيوني لو بي. درتها ايطاليك ولكن ما خرجتش ليا. لا حيت فيكتوريزيتي لو تكست ما بقاتش تكست ولات فيكتوريزي. الوغ في هاد الحاله شنو غادي دير؟ شوف غتمشي لاكوم. نو شوف معايا خليها سيليكسيوني ولا سيليكسيونيهم كلهم لو تكست كامل. لا هادو فوالا داكوغ. غتمشي لجهه لاكوم واللي يكون اللي تحت منها طول عليها البركه بقى بركه عليها. هيا زلك هاد اوتي ديفورماسيون هاديك اجي فوق منهم وسير ادروات. لا ما تقيسيهمش طلع الفوق هكذا كليكي وجر ادروات. فوالا طلق.
سي بيان برافو عليك سي بون لا فليش نوار شكرا. سي بون الي بيان انكليني سي بون باسكو الموديل زوين صافو حاول تقربها لجهه اللوغو ديالك جا غزال يلا اريتي لو بارطاج شي عندك حاجه سلمى نشوف كازين ياسين نات. يلا من بعد نشوفوا ديال ياسين تا هو فين رشيده غادا معنا انا متبعه. يلا حاول توصل تقاد معنا سي بيان نشوف. ما عرفتيش لو موديل ديالك زين ولا راه درتي كان لقيوك وداك الشيء هو البروبليم سي ملي كندير لا ولكن تغودي درتيها غير على واحد ما درتيهاش على الثاني هذا مازال بصراحه انا كنعاود فيه لا ما ديريش تغودي كل واحد بوحديتو سيليكسيونهم بجوج وديري لهم تغودي اوكي اني دير كونترول زد شوف راه فيهم واحد الكونتور حيدو غادي نحيدو حيدو الكونتور سي بون دونك دابا حيدتي لكم غنمشيو فوالا سيليكسيونهم بجوج سيليكسيونهم بجوج فوالا يس نسيليكسيوني يلا بجوج فوالا اللي عنده كونيكسيون انستابل هكا مزيان. لا شوف قبل ما دير لابيرسي ما ديريش لابيرسي قد هذاك شويه قدو شويه يلا معليش قدي دابا قدي لو كاري لو كوب فوالا لايك ذيس زيد لا هكا مزيان. لا زيد واطلق لا واطلق تيجي مخربق. مازال ما تقادش واطلق انت وانا طالقه منيتك انت تبقى قابض ولا البيسي كيتبلونطا امم عيطين كتبلونطا. شكون كيكتب لي في بيسي عافاك؟ شكون اللي تيكتب في البيسي ما عرفتش. شكون اللي تيشرط بليكرون عاد يكون في عيل سلمى. لا ما كندير شي حاجه. لا كلكان تيتوش في ليكرون هو تيحيد لا لا خرج قص الله يرضي عليكم تنسالي دير ابيرس بلاتي نقادو دابا هكا مزيان. مش تخوك هكا مزيان. لا طلع شويه الفوق طلع لو كوب الفوق زيد شويه يلا زيدوا ادروات شويه فوالا نشوف فوالا دابا غير مزيان صافا سي بون تصغروا شويه يجيك زويون يلا اريتي لو بارطاج ديالك ياسين ايه استاذ مرحبا نشوفوا الموديل ديالك مراه معاد وي استاذ انا معاه يلا يدوز ياسين بعدا نشوف اوبس سي مسيو ياسين هذا ايه فيه غليظه بزاف درتيها غليظه دابا ملي تصغرها فيكتوريزيتيها نو لا زومي على اللوغو ديالك زومي قربوا كبروا يلا فوالا فيه نشوف دورتيهم بزاف ولاو ملاصقين ولكن الدخلانيه شويه جات شويه لاصقه في الاخر معليش ليسونسيال ان المهم تفهموا لي لاستيوس ديالو صافي ليسونسيال تكنيك كاين لا تكنيك فوالا معاد نشوفوا الموديل ديالك يا معاد مرحبا استاذ يلا اريتي يا ياسين واخا هنايا وي ما حبيتش اللوغو مرحبا كتشوفوا استاذ وي دابا كنشوف وي كالوندري درتيها سي بون صافا استاذ صافا تري بيان مزيان صافا المهم كاين واحد ليسباس بيناتهم فهمتي ما يجيوش متوشين مع بعضياتهم لا كاين خليت لي سباس صافا سي بون يلا اون باس عفاكم اريتي ندوز انا لو بارطاج ديالي وي arrêtez donc le partage partager alors هذيك برو سيستيم غادي نحاول نكتبها انا رابيدمون ندير بي ماجيسكول او ونديبليكيها وندير سيستيم فوالا
لا بوليس اللي درت انا هنايا جو كوا فوالا ونديرها هنايا بولد كبرها شويه وعاوتاني نعزل هادي وندير ليها لا بيبيب وناخذ هادي اللي معاها فوالا بحال الشكل هكا لا بيبيب سي بون. Attends. انا معكم برو سيستيم لاحظتوا لا بوليس انا عجبتني هاد لا بوليس. الوغ شنو غادي ندير هنايا هاد برو غادي نفيكتوريزيها. الوغ قلنا بور فيكتوريزي ان تكست ندير كونترول شيفت او كونترول شيفت ونخليها وي كونترول شيفت او وناخذ البي بوحديتها ديسوسيي وناخذ لو بي بوحديتها ونكبرها بحال الشكل هكذا. داكوغ يمكن لي الا بغيت ناخذ غير هذيك لا بارتي انفيريور ديال بي ناخذ لا فليش بلونش ونسيليكسيوني غير هاد لا بارتي انفيريور لا فليش بلونش باش نسيليكسيوني هاد لي بوين دونكاج كلهم اللي كاينين لتحت بهاد الطريقه هكذا ونبطهم هكذا يعني تنطول هذيك لا بات ديال بي ونرجع لا فليش نوار ونجيب هاد السيستيم عندي هنا نصغرها شويه بشيفت فوالا فوالا نديبلاسيها بلي فلاش ديريكسيونيل فوالا ونجيب هاد ار او حداهم هكذا بهاد الشكل فوالا ومن بعد نسيليكسيونيهم بجوج بحال اللي وريت قبيله سلمى. عندنا واحد لا بغيت نديرهم شويه انكليني ناخذ هنايا مع لوتي فيزا ليشيل وناخذ لوتي ديفورماسيون اوتي ديفورماسيون وندير ان كليك يجليسي كوم سا. لاحظوا معايا شي فوالا دونك تعطيهم لي انكليني وهذا لو موديل ديال اللوغو ديالي الا بغيت انكليني حتى هو شويه ندير له غير هكذا نجي ندير له ندورو شويه بحال الشكل هكذا وهنايا ناسوسيي لو تكست ديالي مع اللوغو ديالي بحال هاد الشكل فوالا ومن بعد نسيليكسيوني كلشي وناسوسيهم كونترول جي كوم غاسون فوالا سي بون. الوغ هنايا عندنا في الموديل ديالنا صافا اللوغو كلشي صايبو. عندنا هاد ليماج بغيتها تجي فيزيوني لاحظتيو معايا هنايا شباب. Attends. هانا نحاولوا لان عندنا ساعتين هادي راه دازت ساعه مع لو فون واللوغو. الوغ ان شاء الله حنا مقسمين داكشي على الاخر جينا نحطوا ليماج وندوزو الكالندريي اي لو تكست اون ديغراد اسوسيو لو لوغو ديالكم باش الا بغيتي يصغروا avec même position. ما شو ساكن حدا اليورجونس. لا ماشي ديك الشيء راه تيدوزو في الطرقان كاملين. دابا حضر التجوال دابا 6. وي سي فغي وي عنده الصح سي فغي. الوغ غنكتبوا لو مو قبل ما نكتبوا لو مو بغينا نفيزيونيو هاد ليماج مع لو فون نمشيو نديرو امبورتي هذيك ليماج. رشيده سي بون مزيان. الوغ الا كان شي حاجه قولي لي نعاود معاك. لا ماشي مشكل صايبت اللوغو بقى لي نديرو 3 دي صافي. يلا انا نابورتي ليماج ونجيبها هنايا داكوغ كي فا مو دير كومون اون فا فيزيوني هادي مع لو فون ديالنا. Attends. Incorporer دائما n'oubliez pas d'incorporer les images. S'il vous plaît, incorporer les images. ناري كنا كندير واحد الايفنت نسيتها. وي بدوا وي. شو استاذ بغيت تفيزيوني. الوغ ترانسفورماسيون. نو. الماسك دوباسيتي. ديغرادي الماسك دوباسيتي كتاخدو من وي. ترانسفورماسيون.
وي نديرو ماسك دوباسيتي ونديرو ماشي ترانسفورماسيون. ترونسبارون. ترانسبارونس Transparence. نسيت ترانسبارونس تخلفوا لي. فوالا وي دونك اولا غنديرو ان ريكتانغل اون ديغرادي لو نوار اي لو بلون. داكور صافا انتوما تبعوها معايا الشباب كون سا لا بغيتي ديال الزيت جو بونس الا بغيتي امبورتيتو ليماج. وي سلمى. بحال اللي كنا درناها في القرعه ديال الزيت. اي برافو. تماما تماما نديروها بديك نفس الطريقه. ها وي استغفر شي الله باش العاد سلمى. شي باش مزيان تنديرو داكشي ديال الزيت بلديه وداكشي ديال الليمون وهذا مزيان عاود تنذكروهم. فوالا دونك كل ما عرفت لو تيم ديالي تنعرف لي زيكزومبل شنو خدمت فيه كوم اوتي. وي انتوما ديروا واحد النهار موديل على لو بروجي على البارفان ولا شي حاجه هكذا. دونك كتحط واحد لا بوتاي كتحطها فوق واحد هنا واحد لا كومود بغيتي تبين لو غوفلي ديالها في ديك الكومود. دونك سا فو دير دير هاد لو ماسك دوباسيتي illustrator. اوكي دونك ناخذ ريكتونغل ونتراسي لو ريكتونغل فوق ليماج ديالي بحال هاد الشكل هكذا، ولكن اكونديسيون فيكسي كلشي لو فون كامل تحتانيين يكونوا فيكسين. ونجي لهنايا نكليك على لوتي هنايا اللي يكون لي فيها نوار اي بلون ديغرادي سيليكسيوني هادي ونكليك على ديغرادي نوار اي بلون. سي بون بحال هكذا كلشي متبع معايا. يس. الوغ دابا شنو غندير؟ غنسيليكسيوني ليماج ولو ريكتونغل ديغرادي ريكتانجل. ريكتونغل ديغرادي وغادي نمشي لين لا باليت ترونسبارونس ندير داكور. كري ماسك. كريي ماسك ولا غادي نمشي لهنايا وندير كريي ان ماسك دوباسيتي. انا اكسبري تندخل هنايا باش تحضر سميتها. شنو سميتها في فوتوشوب؟ ماسك ماسك ديفيزيون. ديفيزيون. ماسك ديفيزيون. ماسك وي ديفيزيون. فوالا هنايا ماسك دوباسيتي. عطاني اون بارتي محيه مي انا ما بغيتش هاد لابارتي اللي تمحى. غناخدو بغيت اوتي ديغرادي. غناخدو وي. اوتي ديغرادي وغادي نقلبوها على ولكن مازال ما دخلتيش لو ريكتونغل ديال ديغرادي. خصني نمشي لهنا ندخل لو ريكتونغل ديال ديغرادي. غنمشيو لي فوالا ندخل لو ريكتونغل ديغرادي وناخذ اوتي ديغرادي وندير ان كليك يجلسي من الهول لو با. دونك هنايا انفيرسي. فوالا نعاود. دونك لا جيتو نو مازال نزيد شويه. فوالا بلا ما ندير كونترول زد نبقى نعاود حتى نجيبها بالشكل اللي بغيت. بقات هنايا شنو وقع؟ هنايا جاني كونترول زد لو ريكتونغل ديالي لقيتها في الاخر طاري بلون. جبتو لاصق جبتو لاصق مع ليماج. خصني نبعد شويه فهمتوني؟ لان بقى لي واحد لو تري نوار خصني نديرو كبر من ليماج بشي شويه. الوغ نسيليكسيونيهم بجوج. انا نعاودها سيليكسيونيهم بجوج نمشي للباليت ترونسبارونس لو منو ديالها كريي ان ماسك دوباسيتي وندخل لا فينيات ديال ديغرادي وناخذ لوتي ديغرادي وندير ان كليك يجليسي كوم سا. فوالا بحال الشكل هكذا. فوالا دونك لا خديت لا فليش نوار ورجع لو بلون دو ترافاي ديالي اللي هو هذا كليكي كوم سا تتبان ليماج ديالي كوم سي لي فيزيوني مع الموديل ديالي مع لو فون ديالي. سي بون. وي يلا وصلتي؟ شكون اللي نشوفوا ليكرون ديالو؟ انا سيتها. يلا بارطاجي. انا جاريت لو بارطاج نشوف. اوكي. اوبس. اس بي سي كي اس بي؟ سفيان بن جهود. داكور. حاضرة. سي بون. وي سي بون. يلا سفيان انت افو. زين بلي بون. زين استاذ. اريتي لو بارطاج. يلا سلمى سفيان نشوفو. كنشوفك. شنو هو ليكزامبل؟ الوغ زين وصيبات لو موديل مزيان. شوفوا دغيا سفيان. تدوى ضافيا الميكرو. شكون مول البيسي هنايا؟ شي واحد عنده البيسي هنايا ما مسميش راسو البيسي.
سفيان مازال مازال استاذ. مازال داكور. سلمى. نشوفك رشيدة. انا يلا صايبت اللوغو. ها يا استاذ. داكور حاول تقد معنا نشوف اللوغو ديالك يلا صيفطي نشوفو. واخ انا نبارطاج. بارطاجي. تاجي راه كونسيي البيسي. نو عيب شويه عليك. حيت انا ديما فين ما نخدم في التخوات ديك هي التوانسه. او صافي لك انا يبقى مكونسيل. لا صافي سالي. سي بون نشوف. نتوما حاطين دي فوتو في البروفيل ديالكم، كاينه شي بلاصه تحطوا فيها لي فوتو؟ على سميتك. باش كتدخل في البرامج ديال البروفيل ديالك. داكور. وي رشيدة دخلت كونيكتات فوالا. اللوغو درتي لا ديفورماسيون كبيره بزاف ولكن مزيان. ندير ليه ديكومبوزي ونصغرو. صافي دابا لا يمكن تصغري حتى هكذاك. لا شتي غير ديفورما ديرو ديكومبوزي. راه هادشي علاش بغيت ندير ليه ديكومبوزي باش ما يخسرش ليا. صافي سي بون. صافي خلي شوف بالنسبه للتكست خليه يكمل معنا لو موديل. عرفتي جاك واحد الشكل بحال ما فهمتوش حتى انا. جا بشكل واقف بحال شي نجمه كبيره. مي سي بيان. شوف ليسونسيال هي لا تكنيك راه عندكم. نمشيو نكتبوا لو مو كالوندري. ارجعوا بارطاجي انايا. مزيان يعني. ديالي هذه. شهرتي وي بها. موان. المهم هي التكنيك ديال سفيان استاذ. وي هادشي اللي كاين. غير رشيدة لو لا بارطاج عندك. انت حتى تبطينا باغي حتى يبان لك اغيط. يلا ندخل انايا. بارطاجي. الوغ غنمشيو نكتبو كالوندريي. لو مو كالوندريي كبير ونديرو فيه ديغادي دو كولور. وي الوغ كالوندريي كتبوها كاملين. كتبناها. الوغ كالوندريي غادي ندير لها واحد لابوليس اللي هي ميرياد برو. ميرياد برو فوالا ونكبرها شويه. فوالا نجيب عندي لهنايا وندير فيها ديغادي. الوغ باش ندير فيها ديغادي حيت خاصنا ندير لا فيكتوريزي. غنفيكتوريزي وكاينه لوطخ ميثود الا كان عندي شي تكست كبير. الوغ غنديرو لا فيكتوريزي رابيدمون. الوغ غندير ليها كونترول شيفت او وندير لو فون اون برومي بلون باش ما يعطينيش ديغادي في كونتور. ونمشي توجور لا باليت بيبليوتيك غادي ندير هنايا ديغادي سيال ونازل هذاك الديغادي اللي داير فيه لورونج الفوق ها هو. وناخذ لوتي ديغادي ونشونجي ليسونس ديالو. فوالا بحال هاد الشكل هكذا. فوالا. الوغ هنايا انا خديتو في البلو عندي انا تما يدير فيه البلو معليش. الوغ ناخذو لا كولور سي بون. ماشي مشكل الموف جا احسن من البلو. وي هادشي اللي بان لي. الوغ ديك لا ديفورماسيون اللي درت انا تما في نظركم باش درتها هكذا جا كبير من هنا وصغير من الداخل. انا نوريها لكم. نشوف السميه. استاذ باش نقادو غير هذاك الديغادي ونكملو. يلا داكور جاتو. ثانكس. ربع تنشوف باش تنكالكولي لو طون باش ندوزو لتحت الكالوندري. مي هاد لابارتي الاولانيه راه مهمه بزاف. سي لانترفاس ديال هذاك. لا استاذ البوليس اش كتبتي كالوندري؟ ميرياد برو. وي هذيك ميرياد برو ما خصكوش سميتو ما تكونوش عارفينها باسكو مهمه بزاف تيخدموا بها لي زانفوغرافيست بزاف. لان ملي تدير ميرياد برو راه تعطيك بزاف ديال لي زوبسيون ديالها. داكور صافا درتيو ديغادي. غادي تمشيو لهنايا نديرو لها ديفورماسيون اوبجي. صافا متبين معايا. هكاك
distorsion de l'enveloppe créée d'après une déformation. attends. استاذ شنو الفرق بين هذه وبين ديك اللي كنجبدو من افي؟ لا هذه احسن، هذيك اللي تدير في افي تجيني تعطيني لا ديفورماسيون تقريبا ماشي بحال الشكل اللي بغيت، تعطينيش نتحكم فيها. هذه تعطيني احسن. انا دائما تنخدم بهذه باسكو لان هذيك في افي دابا هي تقريبا سي لا ميم شوز، ولكن افي ديك المره كنت جربتها ديفورماسيون هنايا شي ما كاينين هنايا. كنت درت بها ديفورماسيون هاد المره ما عطاتنيش بحال دابا نقولوا دغابو، فهمتي؟ ما تعطيش ديك الشكل اللي بغيت انايا، وما تقريبا سي لا ميم شوز. وانا جو بريفير نخدم بهذه ديس اوبجي distorsion de l'enveloppe créée d'après une déformation. Alors presque on a la même chose, ولكن انا جو بريفير نخدم بهذه. داكور. الوغ هنايا غنمشي نهزل هذه غونفلومون، شتيوها غونفلومون. انا كليكيت عليها ندير لابيرسو ديالي، شوف كيفاش عطاتني، ولكن غنديرها في لو سونس بغيناها في نيجاتيف. السونس كونترير. فوالا غنديرها هكذا، فوالا بحال هاد الشكل هكا، فوالا بحال هاد الشكل هكذا. يجو فاليد، درتها في موان 8 يجو فاليد. اون فوا نفاليدي دونك عندي لا ميم شوز بالنسبه لوط فراز، غنديرها في العكس الاخر. انفورماسيون بوغ ان ميتي دافونير، نكتبوها كاملين. ناخذ لوتي تكست، غنفيكسي ليماج اللي عندي لتحت باش ما تبقاش ديبلاصا ليا. كونترول 2 كتبوا معايا انفورماسيون، نديرو في لاطاي هنايا نديرو 18 formation virgule pour un métier d'avenir. D'accord. دونك شنو تنبين لكم هنايا؟ تنبين لكم بان يعني ضروري حتى نتوما ملي تكونوا غادي ديروا الكالندري ديالكم ضروري ديروا واحد لو سلوغون، واحد لاكروش، واحد لا فراز اللي كتوضح بها زعما لا سوسيتي ديالك شنو تبوبليي، شنو تدير وتتبين الخدمه ديالها. دونك خصني ضروري واحد لاكروش اللي تنجرب بها لي كليون، واحد لو سلوغون اللي تيكون اتراكتيف. داكور. بحال اللي درنا البارح لا في لوتر اكزومبل بون شوا بون بري. داكور. اوكي. ولا بون بري بون شوا، فهمتي؟ ولا تبغي تدير مرجان ما عرفت شنو تيديروا بون كاليتي بون بري. وي المهم شي حاجه كي اتير لاتونسيون. فوالا شي حاجه كي اتير لاتونسيون. دونك نخليو لو تيكست ديالنا بحال هكذا ونديرو له حتى هو لا ميم شوز. هنايا رشيده ما غاديش نحتاج ندخل لهذيك لهذيك. حيت علاش قبيله دخلت لهذيك باسكو جي فيكتوريزي لو تيكست. هنايا لا، هنا راه عندي هاد اللي يكون اللي عندي هنا الفوق، ها هي شتيوها. فوالا حيت لو تيكست ني با فيكتوريزي. دونك ملي نمشي لهادي وتدخلني لهاديك لا بواط دو ديالوغ، هاهي ندير ابيرسي باقا الغونفلومون هنايا خدامه. دونك نديرها في لوطخ سونس. فوالا بتجيني بحال هادشكل هكذا، نديرها في 9 اي جو فاليد. دونك تجيك بحال اللي كتبها دايره. لاحظتيو معايا؟ ريغارد سي بون. ندير واحد دوزه على لي زيكرون ديالكم. دوا ومايا فينك؟ ضافي الميكرو. وفاء ما كايناش جوبونس خدام. لا معاك مسيو سعيد. داكوغ. وفاء حتى هي دخلت، هي تتبان ليا. لا دخلت قبيله ولكن من التليفون ديالي ما كنسمع حتى حاجه. علاش؟ نو يمكن لك تسمع. انا دابا تنسمعك دابا. تبع معنا التليفون. داكوغ. لا حيت تقطع الهضره. انا معاكم مي ما كنخدمش. دوك متبعين معايا. وي داكوغ. سي بون. سي بون. شكون هاد جالاكسي جي 2
اوبس اوبس. شكون نشوفوا؟ ولا لا ولا لا. تصيفط لي ليكزومبل. شكون معايا؟ وفاء. وفاء. اوكي انا نصيفط. انا نعاود نصيفطو بيدمان الاخرين يصيبوا لو تكست. ها هو يوصل عندكم اللي عاد دخلوها يوصل عندكم دابا ليكزومبل. لو دوكيومون وورد راه فيه لو تكست بالنسبه بلا ما تحتاجوا تكتبوا لو تكست وليماج ها هي. سي بون صافا وفاء. وي وي استاذ. سي بون فوالا كلشي حطات لو تكست سلمى. وي سي بون فدوى انا مازال ما درتش ديك لا فورم ديالاش اللي فيها لو تاكس اون فورماسيون بوغ ان ميتي دافونير. داكور هاد ديريها بحال الشكل ديال الكالندريي. فين كاينه؟ لي فين في كاينه ديك لا فورم؟ هادي كاينه في هنايا. غنشوف انا جو ريبيت كونترول زد غني شوف غتكتبي لو تكست انفورماسيون بوغ ان ميتي دافونير وغتمشي لهنايا لهاد العلامه اللي عندي هنا دايره بحال الشبكه كريي لونفلوب غتكليكي عليها وهنا تمشي تعزلي لوبسيون رونفلومون. سي بون سي بون قيدتي عندك غتكليك على رونفلومون ودير لابيرسو. نورمالمون غتكون عندك كبيره هكذا بزاف. شو شحال كل ما ديبلاسيت بزاف لانفليكسيون هاكو انا نصغرها شويه نديرها غير اف 10 ولا 9 بركه اف 9 يجو فاليد. سي بون. الوغ بالنسبه نو ديبلوم كاينه هاد العلامه هاد الشكل هذا انا نوريه لكم فين كاين. غتمشيو للفونيتر نمشيو للفونيتر بيبليوتيك ستيل جرافيك نو نو باردون فورم نمشيو هنايا ديكوراتيف سيباراتور دو تكست. غتمشيو سيباراتور دو تكست. فين بيبليوتيك دو فورم. سيباراتور دو تكست. نشوف ديكوراتيف ما لقيتش. كاينه بيبليوتيك ستيل جرافيك. لا ترى نقلب عليها باسكو قبل جبتها نمت بها. لا ماشي ستيل جرافيك بديت اسم ستيل جرافيك. اوبس. كاينين بزاف هنايا استاذ. وي كاينه في بلاصه ديك البلاصه اللي مشيتي ليها نيت راه ما في كاينه وهي راه التواقيله ديكوراتيف شي حاجه فاني ريسيفن ولا ما عرفتش شي حاجه تماك هبط لتحت كاينه. هاي وي فوالا هادي غتمشيو ديكوراتيف بانيير سكو ولا شي حاجه سكو وي فوالا. الوغ غنجليسيو هادي فوالا جليسي. انا معكم. دخلتي الفونيت دخلنا بها الاولى. نعم دخلتي الفونيت دخلنا بها الاولى. وي حتى انا نعاود جو ريبيت نسوبريمي هادي. هنا نمشيو للفونيتر قلنا بيبليوتيك فورم داكوغ وغنمشيو للديكوراتيف
غتمشيو لديكوراتيف بانيير. ها هي نخليها شاعله اللي بغيت ينوطيها. على بلان. سي بون انا نخليها لكم شاعله ولا ديروا امبريمي كرون ولا شي حاجه كوم سا. سي بون سي بون ياسين. سي بون. بون يلا ديكوراتيف. هنا راه تنوصلكم لهذا الشيء لان باش نبين لكم بان كاينين دي تروك تري سامبا هنا في لو طرافاي. شوف هذه باش ندير هذا البيتي ديزاين هذه تنفعك سي ياسين. شفتها هذيك كدرتها في واحد ديجا خدمتي بها في ان ديزاين ولا في ليستراتونيت؟ ان ديزاين الستراتور. الستراتور. الوغ هذه غادي نجلسي عندي هنا وهي اللي نكتب فيها ونسدها. صافا سدوها. فوالا نجيبها هنايا ونكتب فيها نو ديبلوم. نفتحوا لو دوكيمون وورد ديالنا لا بغينا. دابا انا عندي واحد المشكل في الكلافيين. ياك انا مثلا هذوك لي لتر اللي فيهم شابو ولا دو بوان ولا شي حاجه ما كيطلعوا لياش. خصني نكتبهم في ماشي مشكل. انا نوريك. لا انا نوريك بلا ما تكتبهم. انت شوف بحال دابا انا نقول لك اولا هذه شوف هذه اللي خرجنا بعدا نكملوا هذه ملي خرجت تتبان لي شويه لو تري ديالها غليظ بزاف. اش غادي ندير؟ نمشي للكونتور ديالها وندير 0.25 تولي رقيقه وزوينه. سيروا الكونتور ديالو 0.25 داكوغ. ونمشيو نكتبوا هاد نو ديبلوم. ديبلوم. الوغ ديبلوم ديك الاو خاص يكون فيها شابو يا كازين. افكتيفمون وي. داكوغ. هنايا غتسيليكسيوني ديك الاو بحال هكذا. شوفي معايا وغتمشي للتكست وغتمشي هنايا جليف. اوكي سي بون. هذا علاش ما قلتش نادي شحال هادي؟ باسكو كنت جو غالير باش نلقى شي حاجه. غتمشي للجليف غتمشي لاو ودير عليها دوبل كليك او بالشابو دير عليها دوبل كليك. سي بون. الوغ هذه ماجيسكول عطاها ليا حيت بولد ندير شنو كنت داير مرياد او بولد. الوغ عطاها ليا ماجيسكول كاينه او مينيسكول. او ها هي. فوالا داكوغ. لو بروبليم سي كو انا دابا مسيليكسيونيها نكليكيا سور هذا الليتر ولكن دير دوبل كليك. لا دير دوبل كليك. اوكي اتون سي بون. غتزيد الاو ماشي ماجيسكول مينيسكول. فوالا هادو دي فوا تنحتاجو بحال هاد لي فونت بحال اللي قالت سلمى. قلتيني بداك سلمى علاش ما قلتي لينا شحال هادي وفين غادي نلقى انا دابا المينيسكول؟ ما تزيديش فيها عاوتاني. سي بون حيت راه ما كنقراش مزيان هادشي بزاف عليا هادشي. اش في السؤال هذا هو المشكل راه تنقولوهم ولكن الوغ هنايا عاوتاني باقي نطفى لي البيسي. لا وي وي انا معكم. الو سي بون. احنا كنسمعوا. المهم داكشي انفوغراف. لا راه جاتني شي ابيل انا ما بغيتش نجاوب لان الا جاوبت غادي نبقى في الهضره. الوغ لابيل ملي تجي تتحبس الانترنت. بن داكوغ. لو تيكست راه عطيتو لكم
اكتبوا لو تكست. نعم. انا نمشي نجيب انا جو نهبط فوتوشوب هنايا. نوتجيبل. réinitialiser les indispensables. Oh. L'application. Voilà. Alors, عندنا لو دوكيومون وورد ديالنا. غنمشي نفتح له الدوكيومون وورد وعطيتكم كيفاش نديرو الانترلين في الستراتور؟ هذاك الشيء اللي غندير. علاش انا مشيت نفتحها؟ الوغ غنمشي نكوبيو لو تكست. انا نوريكم كومون فيغ الانترلين. كوبيناه. لا باش غنسيليكسيوني لو تكست. ها هو كونترول سي ونهبط هذا ونفتح فوتوشوب ديالي. لا باردون نفتح فوتوشوب إليستراتور. الوغ هنايا غادي نمشي ناخذ لوتي تكست ونطراسي زون دو تكست. فيكس هاديك. فوالا بحال هكذا ونكولي لو تكست كونترول في. فوالا ونصغر له لا طاي باليت كاركتير. غنمشي نافيشي لا باليت كاركتير. شنو راكورسي ديالها؟ كونترول تي. ياك يس. كونترول تي افيشي لي زوبسيون ديالها. وندير هنايا لو تكست نديرو ريغولار بحال هكذا. دونك زين سولاتني كومون فيغ لانترلين. ها هي بغيت نزيد في الانترلين. صافي راه كتب وقت انايا. نو عادي هذيك راه عارفه. عادي. ايوا معليش. الوغ دونك هنايا لانترلين نزيد فيها ولا نقص منها. دونك بالنسبه لهذوك لي فلاش يمكن لي نديرهم حتى هما من لا بيبليوتيك. سي بون هادي. سي بون. دونك ندير 18. نسد هادي نمشي للفenêtre بيبليوتيك جو كوا فورم. كاينه هذيك لا فورم ديالي ديال التريونغل. ها هي نوريها لكم. جيسبر بيان ما يضغط لي حتى واحد. خصني نبقى نديزاكتيفي. انا اش كتقلب استاذ على لا فلاش. ها هي شتيها. غنكليكي عليها هادي. الوغ اش غندير دابا؟ انا خديتها صافي. شتوني ملي خديتها بوردور فونتيزي. شباب سي بون. هانا شنو هي؟ هاد لا فلاش اللي غادي ندير لهم هنايا. خديتها من هنايا. سي بون. بوردور فونتيزي. هادشي كله باش بغيتو تعاودوه من بعد باش يجيكم فاسيل. سجلوا عفاكم لي زاجوندا. كتبوا كاع المعلومات اللي غتحتاجوا. واللي حل فشي حاجه يصيفط ليا في الواتساب ديالي نعاود نجاوب. واه سي بون. واه سي بون. ناخذوا غير هذوك لي فلاش. غتجروا ديك لي فلاش. غادي تجرهم ياك. وغتسد هادي. وهاد لي فلاش انا بغيت منهم غير وحده. الوغ اش غادي ندير؟ غندير لهم بوطون دروا ديسوسيي. غنسوبريمي لي زوط ونحتفظ بوحده وهي اللي غنديرها عليهم كاملين. سي بون. فوالا ونصغرها شويه الا بغيت. وندير الت وندوبليكيها. بدا بدلوها على كولور. وي سي وي. باش بلا ما نعاودو نابليكي كل حاجه. لا كل غادي ندير دوبل كليك عليها. نديرها اورانج. ندير دوبل كليك عليها نسيليكسيونيها او عطاني لا كولور. نمشي للباليت نيونسي ونديرها اورانج فونسي. فوالا. سير ناخذوا لا بيبيت و لا تقدر ولكن دير على سيليكسيون اللي بغيتي. كيطلع لك دير عليها دوبل كليك. فوالا. وي حتى تطلع لك لا كولور في لو فون ديالها. سي بون. الوغ نديرو الت وندوبليكيها وشيفت. من بعد دير كونترول دي.
واجوستيها وقيلا درت شي وحده زايده. انا نشوف هذه خصها تجي مع هذه، اجوستيهم رابيدمون ونسيليكسيونهم كاملين هكذا باش ندير لا سيباراسيون ديال وقيلا كل وحده غادي تجيني في شكل هنايا. نجي ديال النجر هذه حدا هذه باسكو هنايا عند انفورماتيك درت لي دو لين نوسع هاد لا زون. حيد هذاك لو تروك ديال لا نوسع لا زون باش ما يبقاوش يجوني هكذا. فوالا الو سوبريمي. الو تيبان لي راه الدراري خدامين اسمها الكلافي كونترول دي. سي بون هادي ساليناها، غادي نمشيو للعيبه الاخرى باش نهبطوا الكالندري لتحت. واحد لو ريكتونغل زوين تما. هذاك ديجا كاين في لي موتيف حتى هو كاين في البيبليوتيك. وي غير كاين البيبليوتيك ستيل وقيلا د البيبليوتيك موتيف. نو ديال ستيل جرافيك. فوالا شوف هاد الديكور ستيل ديال هاد جرافيك وغادي نلقاوها في هذا ديال الموتيف. هذاك غيكون في سميتو الاستاذ ياك فين ستيل جرافيك. غنمشيو هنايا شوفوا معايا فينيتر. وي بلاتي انا فونيتر ياك ستيل جرافيك. ستيل جرافيك افي ارتستيك. افي ارتستيك. فوالا هو هذا، ولكن باش يمكن لي نخدم به راه خاصني نتراسي ان ريكتونغل عارفينها. وي وي وعاد نمشي كليكي فيه باش كيترسم. نكون موجد واحد ريكتونغل عاد يخدم لي هذا ماشي بحال فورم كنجليسيهم. دونك كتراسيون ان ريكتونغل يعطيني بحال هاد لو ديزاين يجي واعر زوين. بيان سور راه كاينين دوطخ تروك نتوما خذوا الشكل اللي يعجبكم هنايا. سي بون. استاذ عاد كيفاش درتي جريتيه جليسيتي زعما لا ما جليسيتوش لا نو شوف شنو؟ زين غادي تراسي لو ريكتونغل ان ريكتونغل عادي. سا ديجا في ها فوالا وغادي تمشي لديك الفينيتر بيبليوتيك ستيل جرافيك ارتستيك. وحدايا هذاك الفانيتر. فوالا سي سفيان راه متبع معنا وغير تكليكي عليه تخلي هذا سيليكسيوني وكليكي عليه. سي بون. attends سي بون. سي بون. يس يلا اون فيرم وندوزو عفاكم الكالندري 30 مينوت الاخرانيه خدموها في الكالندري ساهله ماهله. الوغ هنايا رشيده معنا انا كاينه معاكم. معنا داكور. الوغ الكالندري درتو هنايا لاحظتيو معايا بلا لاكري درت ان ريكتونغل درت ليه ديك لو ديغرادي درت ليه لومبر بوتي ولاحظتيو كاين في لاغيير بلون كاين اللوغو درتو كوم ديزاين. يمكن ليا ناخذ ديك اللوغو ديالي ها هو نديرو في لاغيغ بلان فوالا ديسوسيي ونحيدو ليه لوباسيتي ما عليناش. ماشي نحيدو ليه نديرو ليه غادي نهبطو لوباسيتي. زعما فوالا كونترول سي ونجي لهنا ندير كونترول في وندير كونترول جي اسوسيي ونكبرو. بزاف. فوالا نجيب واحد هنا مازال نزيد نصغر شويه نشوف. فوالا وهذا يمكن ليه هو اللي ندير له انفيرسي ديسبوزيسيون هنايا ترانسفورماسيون ميغوار ابيرسو ويعطيني كوبي. فوالا ونجليسيه دو لوتر كوتي لاحظتيو درت له ميغوار ديالو. مي دابا غادي نديرو ليه نقصو ليه لوباسيتي باش يجينا بحال في لاغيير. وي بيان سور. قبيله اش كتقول لي وي دابا؟ نقصو له لوباسيتي. لا ما قلتلكش لا قلت لي نحيدو له لوباسيتي نديرو له لوباسيتي ماشي نحيدو له. المهم خاص الفكره توصلو. فوالا اهم شيء فوالا غندير 20 فوالا. غنديرو في لوباسيتي شحال درتي انا زيد درت لوباسيتي 50 درت 40 جاتني مزيانه. 40 وي سي وي. بون انا ندير 40 بحال صافي سافا.
وشنو غنديرو دابا نفيكسيوها باش ما يبقاش يديرونجينا كونترول 2 ونديرو ان ريكتونغل نطراسيو ان ريكتونغل لو ريكتونغل غادي ندير في لاطاي ديالو غندير فيه شي كولور كيف ما بغا يكون عاد ندير فيه من بعد ديغادي الوغ نمشي با لي ترانسفورماسيون لو ريكتونغل غندير فيه 4 لارجور سنتيمتر في لارجور وي اها على نديرو 2,5 لا 2.5 2,5 في لا هوتور فوالا مزيانة. بحال هكا اوكي مزيانه يس سي بون نشوف داكشي اللي درنا فوالا دونك هنايا اوبس فوالا لان الهدف ديالي دائما عفاكم ملي ديروا شي ميزور تاكدوا واش ديك الميزور غادي تقدك راه الهدف ديالنا من ديك لو روبير اللي درنا ها هو نتاكد بعدا ها مزيانة مزيانة اي كونترول دي فوالا دونك انايا نطلع هادي شويه وهادي حتى هي نطلعها شويه فوالا ونشوفهم عاوتاني دو لوط كوتي يجيونا مزيانين كي شيفت فوالا فوالا سي بون الوغ دابا نمحيو هادشي كامل ونديرو الخدمه في واحد اللي غادي نديبليكيوه وي وي بدوا ولكن شنو نعاود بلان بغيت نعرف كيفاش نديرو باش نخليو نفس لاسباس بين شاك دو ريكتانجل فهمتي باش يجينا داكشي هو- اكزاكت بيان سور ممكن حنا قلنا لا بغيتي انت ديري واحد ليسباس لان لا درت في الاول بحال دابا انت شوف جريت هذا الوغ غادي نحتفظ بهذاك ليسباس اللي درت بيناتهم انايا يبقى هو اللي غنسيليكسيونهم بجوج اها وندليسيهم هكذا بشيفت وندير كونترول دي شفت لا شيفت و الت وشيفت باش يعطيها لي يدوبليكي لي لو موديل داكور ها هما راه احتفظ بنفس صافي. المسافه اللي كاينه هنا ملي تندير كونترول دي تيحتفظ ليا بنفس المسافه نسيليكسيونيهم بجوج وندير لهم هكذا صافي راه احتفظت بنفس المسافه عليهم كاملين سي بون وي بدوا ما قلت والو أصلا. هذه هضرتي معايا قبيله لا ماشي انا سلمى يمكن سلمى وي سلمى لا لا والو صافي دوز والو يلا سي بون انا عاودتها اكسبري بحال اللي قالت زين انا عاودتها دونك هنايا لو فون اللي غندير ديالها ندير واحد لو فون بلو كلير باش يبانوا لي شيفر ديالي فيها غادي نمشي توجور بيبليوتيك ديغرادي وندير هاد المره لو تيب دو ديغرادي بوا ونزل ديك الاولانيه سهله سي بون سي بون الاولانيه خاصنا نعاودو لا بلاتي غنزيدو ليها لهم بورتي لا ما دوبليكيوش دابا غير نخدموها غير وحده اف ونديرو ليها افي سبيسيال لهم بورتي اييه افي سبيسيال لهم بورتي الوغ شوف جاني لهم بورتي كبير بزاف غادي ندير غير 0.1 0.1 et 0.1 يجوا فاليد اوكي فيهم بثلاثة شكون بثلاثه غير واحد اللي غنخدموا عليه دابا ما تجيبليكيوش نتوما ما تركش معايا ما تركش معايا بزاف سي بون الوغ يلا نشوفوا دغيا 45 دونك غير هادي راه سالينا الكالندر راه سالينا الموديل ديالنا بقات ربع ساعه نحاول نشرح لكم فيها هاد الكالندري الوغ شوفوا معايا عفاكم صافا كلشي مقاد معايا شكون اللي مازال شكون سلمى لا مزيان لا قالت سلمى وي قالت وي صافا كلشي غادي وي انا غادي نعصي كلشي صافا. غادي يلا سير شادين الطريق شوفوا الوغ دابا هذه اللي صيبت غادي نفيكسيها كونترول 2 ما نخسر والو غنفيكسيها بكونترول 2 فيكسيوها بكونترول 2 اها فوالا دابا غنحط فيها لو كالندري ديالي باش غناخذ لوتي تكست وندير زون دو تكست تقريبا على قد هذا
زون دو تكست بحال اش كنعرف. الوغ شوف انا عاودو نسوبريميو هاد لا زون دو تكست، عفاكم نسوبريميوها. علاش؟ غادي نديرو كونترول تي، كونترول تي، ونلقاو لا طاي ديال لو تكست كبيره، سينو راه يتبلوك علينا. شوف سوبريميو هذيك لا زون دو تكست اللي درتيو، سوبريميناها. سي بون. دير كونترول تي. انا عندي فيها 9 لابول. لا غادي نمشيو لهنايا نحاولوا نديرو ميرياد برو ريغولار، وغادي نديرو نيت ويت، نديرو ويت، ولا اوتور ديال لو تكست غادي نديرو 90، ولا لارجور ديال لو تكست نديرو 90. اتون انا ريغولار ما عرفتي فين ليكم في ليكرون. ويت. وراه حيت حنا كنخدموا في نوز ايكران. 90 طرق 19. سي بون. طرق. الطرق هذيك هو حنا باش هذيك باش حنا مشهورين المغاربه. هذيك هي اللي تتقاد الكل. 90 صافي طرقنا المسائل. طرقنا مسامر. ها وي سي بون. الوغ وجدنا لا زون دو تكست ديالنا بحال هكذا. الوغ شوفوا معايا دابا ناخذ لوتي التكست ونطراسي زون دو تكست بحال هكذا ياك، ونكليكي في لا فلاش نوار وغادي نمشي لو منيو تكست اوبسيون دو تكست كابتيف. انا نخليها باش تقيدوها. كليكي شوف ما يتساليو كليكيو في لا فلاش نوار، عافاكم لا فلاش نوار معنا تكست اوبشن. الوغ درتو لا زون دو تكست على قد هذاك لو ريكتونغل، كبر صغر منه ماشي شويه. وي سلمى. لا معاك. صافا. وي الوغ حيت اللي في راسكم اللي تيهضر تيتكادر لي هنا بواحد لو كاد غبار. وي صافي سيرفي كيفاش. فوالا. الوغ عافاكم ملي تنطراسي لا زون دو تكست تنكليكي في لا فليش نوار وتنمشي لو منيو تكست وتنكليكي لا اوبسيون دو تكست كابتيف، وهنايا غادي ديروا ليا لو نومبر ديال لي رونجي 7 ولو نومبر ديال لي كولون 7، حيت 7 جور لي كولون 7 جور، لو نومبر ديال لي رونجي 7. ولا غوتيير غادي تهبطوها لزيرو. لا غوتيير ما ديروا حتى شي حاجه واحده اخرى غير لا غوتيير تهبطوها لزيرو. فوالا سي بون. ديروا لابيرسيو باش يبان لكم لي ريكتونغل ديالكم. ها هما لي ريكتونغل اللي غنكتبوا فيهم. سي بون. عطينا 10 مينوت صيبنا هادو راه. استاذ عاود ويلي جانين. انا شوف المهم صافي خديت انا داك هذا تكست كابتيف. شكون اللي بغاني نعاود؟ انا زينب. زينب فوالا. شوف تراسينا لو ريكتونغل كليكيت في لا فلاش نوار غادي نمشي لو منيو تكست، غنمشي لوبسيون دو تكست كابتيف كيافيش لي هاد لا بواط دو ديالوغ. وي غندير في لو نومبر ديال لي رونجي 7 ولو نومبر ديال لي كولون 7. كوتيير زيرو. لا غوتيير انا بتا لزيرو، ولا غوتيير ديال لي كولون تا هي لزيرو. افيشيو ديروا لابيرسيو تيبان لكم لو كادراج ديالكم. يس سي بون. اي اون فاليد. دابا غنمشي ناخذ لوتي تكست ونكتبو هنايا. شوف لا قبل ما تكتبوش حتى تخرج لكم واحد الايك بحال هكذا. شوف هكذا لا ما تكليكيش هكذا. كاين اللي تيديرها تيجي تيكليكي تقول لك استاذ عطاتني زون دو تكست واحده اخرى. نو شوفوا معايا غتقرب لو ريكتونغل ديالك وتقرب حتى تبان لك واحد الاي هكذا. عاد جو كليك وندير ماجيسكول ونكتب بلاندي ونكليكي في لوتي دو يعني لوتي لي فلاش دايركسيونيل. لي فلاش نو ماشي لي فلاش دايركسيونيل، لي فلاش هادو ديال ليسباسمون ديال طابيلاسيون. طابيلاسيون اللي فيها اللي كاينين فيها دو فلاش لهو وهو هنايا في الكلافي. ما بلاش طابيلاسيون باش نعرف عندي انا فين يدير. راه عندك اغوش الفوق دو فلاش فوق من ماجيسكول. فوق من ماجيسكول. صافي سير على الله. ندير طابيلاسيون ونزيد بها طابيلاسيون توجور تتسمى طابيلاسيون جودي
lundi, vendredi, mardi, mercredi. samedi et dimanche. ونزيد عاوتاني ونبدا دابا نكتب لي شيفر 1 في الماجيسكول ونزيد الطابلاسيون 2 باردون Ok. الطابلاسيون نزيد 2 Dimanche. 3 4 5 6 7 8 9 et 10 11 12 13 14 15 16 17 Voilà. 18 19. Alors, حاولوا تزيدوهم وزيدوا دائما الطابلاسيون 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 et 31. C'est bon? 11 زيد واحد Ah. 11 Hein? هذا الواحد ديال زيد واحد 11. 11 Ah oui, جودي. bravo عليك. حاضرين معايا. معاك لا Alors, ça, c'est bon. Alors, شوف دابا تيبانوا ليا مازال ما قديتهمش في الزواقه ديالهم في الكادراج ديالهم خصو يجوني كادغي. اولا غنقص لهم لاوتور ديالهم غنديرهم 75 فوالا واللارجور ديالهم حتى هي 75 كيعجبني ملي كندير شي كارثة. نو مم. وغادي نديرهم سيمي بولد بحال هكذا ايوا لا ولكن صافا كمل. سي بون لفتوني. واش نعاود شي حاجه الوغ لا، نمشيو كمل. شوف انا نمشيو للباراغراف ياك هادشي الباراغراف سيليكسيونينا لا زون دو تكست عاد دخلنا لا فهمتني؟ وكتبنا لي الشيفر ديالنا لي شيفر ديالنا كتبنا لي شيفر مي باش نقادوهم زعما كنكليكيو في لا زون دو تكست. اييه لو كوان داكشي اللي بغيت نعرف. بارطاجي ليكرون ديالك قابلينا 5 مينوت لا اغيتي انا البارطاج بلاتي يا نشوف دغيا الزربه ونعاود نرجع فين هو ليكرون ديال انت انا بارطاجي دير بارطاجي شوف كاين أنا. مشكل لا ما باش عنديش تبي- مشكل. لا فين نقطة هكا وغادي نكملو ديك وي الساعة غادي نقادوهم. اييه فوالا غير انت توضبط. مزيان هاك هذا مزيان 7 14 صافي. 15 16 كملي ب 20 اجي شوف أنا اجي كليكي نكمل. مور وي. 20 كليكي مور 20 ودير طابيلاسيون كمل دير دوبل كليك راق تما دير دوبل كليك في مور 20 صافي 21 هكذاك طابيلاسيون وي انت هذا بيان يلا اريتي لو راه بارطاج كيتلفوا ليا اللعيبات. نو غير بشويه هذيك بلاتي وي مشيت كليكيت على بارطاجي الوغ 26 شوفوا معايا دابا هادو ما جاونيش في قلب لو كادغ اش غادي ندير غنمشي للباراغراف تبقى معايا فاكم وغادي نديبلاسيهم كلهم بهادي دير لو غوتري فوالا باش يجيو سونطري باش ديبلاسيناهم باراغراف. هادي تمشيو لباليت باراغراف شحال درتو فيها؟ 4 درت فيها 4 باش يجيوني في لو سونطر ديال الكادر ديالي ولا 5 راه حساب تبارك الله عليا صايبتها. سرع الله. سي بون الوغ نسيليكسيوني هادو شوفوا معايا غنسيليكسيونيهم وندير لهم لا كولور روج ونمشي لباليت باراغراف وندير لهم بولد ما بغاوش تسيليكسيوناو ليا هادو ياك. لا دير دوبل كليك عليهم ودخل هكذا شوف صافي. سيليكسيونا كلشي الحمد لله. سي بون. دير لهم روج فوالا صافي اون فوا وجدوها هما مقادين الوغ دابا حنا تقريبا سالينا غنليبري كلشي عاوتاني كونترول الت 2 كونترول الت 2 ليبري كلشي وشنو غندير باش يتليبري ليا لو فون وغنفيكسي لو فون كونترول 2 دابا ندوبليكيو هذاك لو تروك. فوالا غنسيليكت كونترول زد غنسيليكسيونيها بحال هكذا وندير الت ندوبليكي بشيفت الت وشيفت سي بون ونسيليكسيونيهم عاوتاني بجوج عاوتاني ندوبليكي هكذا بالت ونخلي فين نكتب بلي موا اي كونترول دي
et CTRL D. Mhm. D'accord. نعاود نسيليكسيونيهم كلهم وندير لهم الت ونجيبهم لي زوطخ هنايا غنتوما بحال ساليتو. هكا. فوالا بقى نكتب جونفي، باقي لي واحد 5 مينوت. نكتب جونفي باغ اكزومبل، جونفي شيفت وندير ليها ميرياد برو ولا لوسيد نو غادي نمشي ندير ليها مونوتيب. مونوتيب كوسيبا هي الوقت اللي درت فيهم. فوالا صافا. الوغ هنايا دابا نتوما بالنسبه لكم نمشيو لهنايا الكالندري عندكم لتحت ونشوفوا جونفي. الوغ جونفي باش بدا لو برومي ديالو بميركودي وسالا 31. فوالا غنجي لهنا غنزومي عليه شويه باش غنزيد هاد لي شيفر باش قولوا لي. بطابيلاسيون جو بونس. وي وي افيك تابيلاسيون. ها وي وي. ما يمكنش نلقاوها واجده ونحطوها في الكونسيبسيون ديالنا. لا على حسب العام اللي انت خدامه فيه. لا قلبتي في الانترنت تلقايها، ولكن تلقايها فورما ايماج. ها انت صيبتيهم معايا دابا، علاش تمشي تقلبي عليهم؟ الوغ هنايا ها هما مصيبين دابا، ها هما. الوغ جونفي ندوبليكي لو تكست باش ندير فيفريي. الوغ تبع معايا هاد الموديل، نكتب لو مو فيفريي. هذا كله هكذا في دوا. واجده. الوغ لو بروميير تجي سامدي. شوف هذا سالا بالفوندردي، لو بروميير تجي سامدي ندير طابيلاسيون. صافي داكشي او شوا ديالنا. 29. لا ماشي او شوا. لا زعما دابا نديرو او شوا، ماشي ضروري نجيبوها زعما هي هذيك. لا دابا ديرو غير كيف ما عطى الله. المهم تكنيك. صافي هذيك ديري هنا. فوالا فوالا ليسونسيال فوالا التكنيك. الوغ هنايا لا ليسونسيال ماشي لا تكنيك، لا ميثود كيفاش درناها كالوندري. داكور. وهنايا تيبقى كيفاش ندير لو فون. راه الموديل اللي درنا اون كلاس، درنا الموديل ديال ريكتون ديال لا غري. درنا له لا غري هذا سون غري هذا فاسيل وسهل ياك. الوغ باش ندير لي موا الاخرين غنسيليكسيوني هادو نديبليكيهم ونهبط كون سا نبدلو. فوالا ندير مارس كونسونطريها. شكون مولاد ناري؟ الوغ سالا عندنا سامدي. الوغ هنايا هذا هو الهدف ديال انني خليت واحد الكادر زايد هنايا. شوف من نهبط بلو بروميي طابيلاسيون جاتني في ديمونش، غنمشي بروميي حتى لديمونش. فوالا شتي علاش انا درت 7. فهمتيوني دابا علاش ندير 7 عليك. على ود باش 30 و 31 تلقى فين تهبط. ومارس شحال فيه 30 ياك. نمشي لهنا دائما تيقنوا راه عندكم 31 استاذ. 31 صافي. هو مارس فيه 31 شيو عندكم الكالندري. عافاكم بالنسبه للبروجي فان ديتود انا تنقولها لكم ونعاود. تيكونوا معنا الناس تيجي شي واحد تيدير لي الكالندري ودير لي شي فقره هكذاك وهزار. عافاكم ديروا لي دات اكزاكت ديال هذا ديال 2020. ديروا لي جور كما هما. لقيت واحد ليتيديون دار لي من 1 حتى 31 كلهم. جا كان واحد شاف داجونس معنا قال لي واش فيفري فيه من 1 حتى 31. داكور. الوغ هنايا خصكم عافاكم ديروا لي شيف كما هما في لي موا لي تيسالب 30 لي تيسالب 31. والموديل ها هو عندكم الحمد لله واجد الحمد لله. كفانا لو طون اننا كملناه. فوالا عافاكم. كاين شي تساؤل؟ لا هو سي كلير. بون فدوى سلمى ياسين رشيده. لا كلشي مزيان استاذ. ومايا وي كلشي واعده. صافا. المهم اللي حصل في شي حاجه صيفط لي ميساج. سفيان انا استاذ لا تكنيك. وي نعم سفيان. انا نبارطاجي سميتو نوريك واحد. نوريك راه واحد. بارطاجي رابيدمون. يلا بارطاجي. انا جاريت لو بارطاجي نشوف شي حاجه ديال البروجي. يلا ورينا نشوفوا الاخوان يشوفوا تما معاك.
مي يلاه بديتها يلا ماشي شي حاجه ولكن يلا لا سفيان زوينة. راه قالها معاذ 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 قلت لك راه خطير هذه سفيان ماشي شي حاجه ولكن راه يلا بما استاذ تقولش هادشي ماشي شي حاجه قال لك. صافي والله الا كون كانت شي حاجة ما عرفتش ما يكون ما يدير. تواضع شوف سفيان